اللهم صل وسلم على رسول الله. من تفضل معنا يصلي ويسلم على رسول الله. بسم الله. ان شاء الله اليوم خواتاتي نديرو تحليه شابه تقلع القهمه بعطر الليمون، حاجه ذوق خيالي، خفيفه مع هذا الصيف هذا ما يليق لنا، حاجه تكون بنينه وخفيفه. انا الزوج تاعي طلبها مني وقلت له والله ما نخليها في خاطرك، باذن الله اليوم تشوفها محطوطه لك وموجدتها لك. بكري كانوا يديروها خواتاتنا بالغازوز، انا حبيت نغير فيها شويه وقلت لا بدون لي غاز نديها. ديت هذا جو تاع عطر الليمون مع النعناع، ذوقه خيالي شباب، قلت نديرها به هي احسن شيء هكا بلا لي غاز وتفادي لي غاز، واحسن شيء ندوها كامله هذه، فرغوها كامله. تبغي ديريها اختي بالغازوز هذا لو شوا ليك ما يهمش، فقط انا غيرت فيك سمو لو شوا ليك، هي اصلها بالغازوز. ليموناد خواتاتنا مع نصف كاس تاع مايزينا، انا عبرته بالفنجان. اذا ديتي الكاس صافي نصه ولا فنجان يطيح، هذا عبرت على الفنجان نص الكاس، كاس تاع العادي اللي نشربوا فيه الغازوز. خلطوهم مع بعض هادو ونزيدوا له كاس عامر تاع سكر، ونخلطوا كل شيء مع بعض بارد في بارد، مازال حتى ما تروح لنا ديك التكتلات تاع المايزينا كامله، وندوه فوق الفرن، نشعلوا عليه فرن صافا، ونقعدوا نحركوا حتى التكتلات تروح كامله، وتخليه تنقصي عليه غير صافا تقبلي عليه اللي توقفي عليه حتى تروح ديك التكتلات، وتخلي ديك المايزينا طيب لها تروح لها كاع. ما تخافيش منها اختي، راهي معروفه عندنا مع التحريك الجيد، ما زعما تحريك وهي في فتره وجيزه توجد، فقط ما تكونيش عجلانه عليه وخلاص. عشتوني كون اساسا كونترولي الغاز اون كيزيد، الفرن اون كيزيد هيا، وندير هكا نكمل حتى تقسموا دروك تواني تتقلي، تواني تتقل. الحمد لله هاي اللي تقلت جبتها حطيتها هنا، وجبت هادو لي غامكه زعما باش نديرها فيهم هاكا تشوفوا فيها راهي سخونه يا خوتي. درت بهذه لالوج الاولى جاتني شويه صغيره بصح عاود بدلتها، راكم تشوفوا هاني رفدت بلالوج درت لها باش نرفد فيه نعمر لي غامكه، ومسحت التحت اونكا باش ما تقطرليش هكا لتفادي. بعديك بدلت هذه لالوج لانها جاتني شويه صغيره غبنتني في الفود، بانت لي بترفد قليل بزاف، روح جبت الاخرى كبيره احسن منها، وهكا فاسيلمون نرفد 5 وحنا نسا خواتاتي تعرفونا كي نبغوا. هاي اللي عمرتهم هادو الزوج، ونزيد نعمر الثالث، وك دارت لي كميه وفيره الله يبارك. انا حبيت نعمرهم تقدري ديري زعما كيما تحبي، ميم شكلها وذوقها استرا مع داك عطر الليمون ما عندي ما نقول لك فيه. هي ماشي عطر الليمون ما درتش انا العطر، وانما الذوق اللي كان فيه ذوق الليمون مع النعناع يعطيها مع ذي الصيف. وكا تكوني كاليه ليدام ولا حاجه تقلع لك هذيك التخمه اللي تكون في ليستوما ولا حاجه منعشه. غير جربيها اختي وباذن الله اللي يبغوا صوالح خواتاتنا اللي يبغوا صوالح الحامضين وكل شيء هذه اللي تنفعكم. راكم تشوفوا عمرت خرجوني 6 تاع لي غامكه، عمرت 5 والسادس ها هو لا، درت 3 لولادي و3 وزوج انا وجبت هذا لي بيستاج مكسرات كانت عندي وقلت نديرها تزيين باش تجي شابه ديكور هكا تزيني بيهم. بيستاج ولوز وجوز هذا كان عندي درتهم هكا في الجوانب. وأمك تبغي اختي ديري فيها تحليه، في ديك التحليه تبغي ديري فاكهه لو شواليك تقدري ديري فيها الفاكهه، تقدري ديري فاكهه ونص هكا. أمك تبغي ديريها احيانا ندير انا فيها الفاكهه وندير الايجاز مع ذوق الايجاز فيه وسطها استرا حاجه ذوق ما عندي ما نقول لك. اللي بغيتي ديري فيها نعطيها لك هكا لو شوا، جربيها بالايجاز بالفواكه تاع الايجاز باسكو راني موافقه نديرها.
بالايجاز. هكا سقمنا هذا كاع ديك المكسرات، درناها فوقها، نخلوها دركا شويه، نعاودو نردوها للثلاجه باش تكذب روحها غير هكا، باسكو قبل ما تكذب روحها درت لها المكسرات. ما بغيتش نديرهم في الدوبي. سي بون خواتاتي، بعد ما كذب روحو هاني جبتها لكم نوريه لكم. نتمنى تعجبكم التحليه وتجربوها. ذوق ومذاق. شوفوا يا خوتي كي تجي الله الله بارده هكا بالمكسرات، شوفوا كذبه روحها، الله يبارك. كما تشوفوا خواتاتي تجي ما عندي ما نقول لكم، مع الذوق تاع الليمون، داك الجولي درته مع الذوق الليمون يجي الله الله عليه. شكرا لكم اخواتي، والى ملتقى اخر وفيديو اخر باذن الله.